بتعرفي تشتغلي عليه؟ ايه بس على قدي، بعرف شوي على برنامج ال Windows وعلى ال Word. مبدئيا كثير منيح، وانا رح طور مهاراتك اكثر. ليش انت شايف انه مهاراتي بدها تطوير؟ طبعا لسه ثقافتك واساليبك تقليديين كثير، بس اطمني كل واحد قابل للتطور، وخصوصا هالمرحلة بتلاقي الثقافة كلها بتيجي على CD واحد. ايه لكن ملحقني بكم CD مشان اتطور على كيفك. بالاول رح الحقك بشغلة ثانية. هدول. شو هدول؟ هي دفعة مقدمة من حسابك هالشهر. ايه بس لسه ما صرنا بالقصر امبارح العصر. شو؟ إذا ضايقوك رجعيهم. لا ماني متضايقة مناح.